السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم طيبه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم غريبه باللوز والقرقاع. كتجي لذيذه بزاف بزاف، كتذوب في الفم، غزاله وكتجي معلكه. انا بعدا كتعجبني بزاف هاد غريبه د القرقاع، وضروري ما كنديرها في الاعياد هكا، واخا كندير غير كميه قليله. نمشيو نشوفوا المكونات او المقادير ديالنا. بالنسبه للمقادير اللي عندي، تقدروا تقسموا الكميه ديالهم، ما ديروش مثلا انا ندير 500 غرام، ما ديروهاش كامله. فغادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ناخذ القرقاع، غادي ندخلو للفران، يكون الفران سخون مزيان. غادي ندخلو شي هكا 3 دقائق باش كتحيد منه ديك الرطوبه ديالو. فهادي من الاحسن ملي تكوني غتخدمي شي حلوه او شي كيك باغا ديري بها القرقاع، من الاحسن تدخليه شويه يتحمر في الفران قبل ما تخدمي بها. فنبداو على بركه الله. المقادير اللي عندنا، غادي عندي 500 غرام ديال القرقاع، وعندي 500 غرام ديال اللوز بقشورو، وعندي كميه مزيانه ديال السكر كلاصي. فاش غادي نخدم الغريبه ديالي، عندي 5 البيضات، عندي كميه ديال القرقاع باش غادي نزوق، عندي ساشي ديال لافاني، معلقه صغيره ديال القرفه، 10 غرام ديال الخميره د الحلوى، 2 المعالق معامرين ديال الزبده على درجه حراره المطبخ، معلقه كبيره ديال الكونفيتور د المشماش، معلقه صغيره ديال بودره الكاكاو، و250 غرام ديال سكر سنيده. اول حاجه غادي ناخذ القرقاع واللوز، غادي نطحنهم. بالنسبه للوز، الا متوفر عندك لوز بودره خدمي به، كيعطي نفس المفعول نفس النتيجه. هنا غادي نطحن اللوز اللي عندي بقشورو مزيان، غادي يتحول البودره بسهوله. ومن بعد غادي نطحن القرقاع حتى هو. من بعد منين غادي نطحنهم، غادي نديرهم في القصريه او الاناء اللي غادي تخدمي فيه. فمن الاحسن تكوني شي حاجه اللي متحكمه منها باش غادي تخدمي الحلوه ديالك مزيان، حيت خصك تدمجي العناصر كاملين مع بعضياتهم، يعني غيكون شويه تسد ليك. هنايا درت القرقاع اللوز، غندير شويه ديال الملحه اللي هي قريصه الملحه ضروريه منها، راكم عارفين. درت الزبده. بالنسبه للزبده انا غنخدمها هي الاولى هكا غير باش تطيح شويه، ومن بعد غادي ندير المكونات كاملين في خطره. غندير الكونفيتور، بودره الكاكاو، الزبده، لافاني، القرفه والسكر سنيده. غادي نخلي الخميره حتى الاخر، هي اخر حاجه غادي نضيف. وغادي نجمع الخليط ديالي بالبيض. هنا بالنسبه ليا انا اكتفيت ب4 البيضات، جمعوا لي العجين ديالي. وعلى حسب، كاين هنايا عندي البيض شويه كبير، ف4 قدوني. من الاحسن تضيفي بجوج البيضات باش تشوفي واش الخليط ديالك غيتجمع مزيان ولا غيخصك مازال. فمن الاحسن تضيفي بشويه بشويه. جمعت العجينه ديالي مزيان كما كتشوفوا، هي فيها شويه الخدمه حيتاش كتبقاي دليكي مزيان هكا بالكف ديالك، تحاولي تبقاي دليكي بحيث داك السكر سنيده بحال يذوب. من الاحسن تبقاي تخدمي مزيان باش ما تبقيش تحسي به. كنخدمها مزيان ومن بعد كنضيف الخميره، هي اخر حاجه كما قلت لكم كنضيف. وثاني كنبقى نخدمها مزيان هكا بالكف ديالي، نخدمها بحيث تمشي لجميع الاطراف المكونات. ومن بعد غادي نخلي لاباط ديالي كما كتشوفوا هكا، كتكون شويه رخوه، ما كتكونش جاريه بزاف وما كتكونش قاصحه، يعني كتكون معقوله شاده في راسها. فكنخليها بحال شويه ترتاح، ماشي بزاف. لو طون اللي انايا هنايا نوجد اللاطه اللي غندخل الفران، ويكون الفران سخون مزيان. وغادي ناخذ جبانيه فيها بين الماء والماء زهر باش غادي نبدا نديرها في يديا باش ما تلصقش ليا العجين في يدي. ونبدا نشكل كويرات، ما شويه ما صغار ما كبار، باش منين كتشقق الغريبه كتكون واخده حقها، يعني ما كيجيوش صغيورين بزاف، في نفس الوقت ما ديريهمش كبار باش ما يجيوش كبار بزاف. وغادي نفندهم في السكر كلاصي، ونحاول ندير مثلا شي كميه ديال 6 ولا 7 على حسب البلا اللي عندك اللي كدايره فيه السكر كلاصي، باش بحال يتمكن منه السكر.
كما قلت لكم بالنسبه للفران فمن الاحسن يكون سخون مزيان يعني من الاحسن يسخن في درجه الحراره عاليه بزاف. كنبقى هكا ندير السكر كلاصي كما كتشوفوا، كنهز الكويره ديالي، كنحاول مازال نلصق فيها السكر كلاصي كما كتشوفوا معايا في الصوره، نحاول نخدمها بشويه عليا نتمكن منها ونحطها في الاناء او اللاطه اللي غادي ندخلها للفران. هكا كنكرر العمليه. غنبقى ندير هكا على حسب الاناء ديالي، غنبقى ندير هكا بستة تنحاول نكمل الكميه اللي عندي. ومنين تعمر اللاطه كندير هكا الكريكيعات نص قرقاعه، كنزوق بها، ما كنضغطش بزاف، يعني غير كنحط غير شويه بحيث تلصق القرقاعه وصافي، ما نضغطش. وكندخلها للفران على درجه الحراره كما قلت لكم. سخنت الفران مزيان، درجه الحراره 160 درجه. علاش كنطيب غريبه ديالي؟ كنشعلوا الفران من الفوق طبعا كما كنقول لكم ديما، غريبه ضروري كتشعلي الفران من الفوق وكتدخلي غريبه ديالك. ما تفوتيش 10 حتى 15 دقيقه. الا فتيها في الطياب كتقصاح من بعد غريبه، حيتاش خفيفه بزاف كما كتشوفوا. الكركاع واللوز راه دغيا غيطيبوا. ما تفوتيهاش بزاف باش ما تجيكش قاصحه. الغريبه ديالنا كتجي بهذا الشكل هذا، مشقه وزوينه في المنظر. وبما انني درت في المكونات الكركاع واللوز، فدرت الديكور حتى هو نص كركاع ونص لوز. كتجي بهذا الشكل هذا معلكه زوينه بزاف. ما تزيدوهاش في الطياب باش ما تقصحش ليكم. كتقدري تقدميها غير هكا في بلاطو ولا في طبسيل هكا، كتجي زوينه. في نفس الوقت تقدري ديري ليها الا متوفرين عندك دي كيسات ولا هكا كويخطات ديال الحلوى يكونوا زوينين في الشكل، فكتجي حتى هي في المنظر غزاله بدوك الكويخطات كيجيو هماويين. هذه وحده من غريبات الراقيين اللي عندنا في المغرب تبارك الله، كيحضروهم في المناسبات والاعياد والاعراس، كيجيو هماويين، غريبه غزاله بزاف. كنتمنى الوصفه ديالي تكون عجباتكم، كنتمنى تكونوا شفتوا الفيديو حتى الاخر. شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ونهار جديد. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش بلي لايك ديالكم. بسلام عليكم.